وأخيرا خابرتني بعد طول الغياب، وبكلمة راضتني ورجعنا من ثاني أحباب. بالأول زعلتني وسدت بوجهي الباب، وراحت وتركتني ولاحجت كلمة عتاب، ولاحجت كلمة عتاب. حسيتها ما حبتني، ولكن في يوم أحباب، لأنها حسبتني بالأول أني بحبي كذاب، وبالآخر عرفتني أحبها قلبها ذاب. رجعت وكلمتني وقالت الجرح طاب، أحبك إيه أحبك بقد ما تحبني، وأكثر يغلى الأصحاب وحدك حسستني بالحب والهوى القلاب. لما هجرتني ولتركت أي جواب، ساعتها ذكرتني إن الحب أسباب، وأتمنى تسامحني وتعود لي يغلى الأحباب. وأخيرا خابرتني بعد طول الغياب، وبكلمة راضتني ورجعنا من ثاني أحباب.